كيفك سمير الورد؟ اهلين عبدو بيك. شلون صحتك؟ امرني. زكاتك بدي صحن فول بحمض وزيت الثوم من تحت دياتك. ايه من عيوني. لك على راسي، تسلم. احلى صحن فول عبدو. ها شلون اليوم الفولات؟ ان شاء الله مسويين منيح. على كيف كيفك وعلى الدواء سيدي. على راسي والله. عيونه. ها سمير زكاتك حط لنا فرمتين بندورة. لك تكرم عيونك، طولي بالك شوي بس ارسق لك اياها على كيفي. ها؟ يا عيني. وهي بندورة سيدي. وعرقين نعناع زكاتك. احلى نعناع لعبدو. شوية بقدونس. وهي شوية بقدونس سيدي. وفحل بصل كمان كبير. طولي بالك احط لك الزيت. احلى زيت. وهي فحل بصل سيدي. سلام الديات يا رب. زكاتك رغيفين، رغيف واحد ما مكفيني. ها؟ ايه على راسي. ها هي واحد وهي اثنين. شرف سيدي شرف.